اسمعوا لحيوان، أنا يلي بده ياخذ الدكان لأني أكبر منك. لا حبيبي، ما حزرت بنوب، أنا يلي بدي أخده. لا تطلع لي خلاقي معتز، وإلا رح ورجيك شي ما رح يعجبك بنوب. لا يا عصام التشتوش، لا، أنت بدك تضربني؟ ورجيني شو بدك تعمل. لك شو عم تعمل انت وياه؟ فضحتونا وفضحتوا حالكم قدام اهل الحارة من شان الورثة. اسمعوا لحيوان، انت ما دخلك بالقصة. عن قريب رح تفطس انت كمان، ورح ناخذ كل املاكك واملاك ابو شهاب. ونسيتوا انه الكم اخوات بنات؟ ما رح ياخدوا شي، كل الورثة رح اخذها انا وعصام. وإذا كان عندك اعتراض احكي. ايه نعم، عندي اعتراض. الله يكسر ايدك انت وياه. لك في حدا بيضرب حاله؟ لك حالك بمقام ابوك ولا حيوان؟ نحن ما سوينا شي، ابو قاسم كذاب. انا ماني كذاب، هدول الاثنين ضربوني وقالوا لي انهم بدهم يضربوك انت كمان، وعم يستنونا لحتى نفقص من شان ياخدوا كل املاكنا. شكله ابو قرع ما عرف يربيكن، بس انا عندي الدواء، انا راح ارفعكن فلقة من شان تتربوا.